FM. الكلمة ليك. انت حكيت على بطاقات الانخراط، باش نسمي لك مجموعة من الفنانين بين ظفرين، حاب نفهم من سيادتك est-ce que مرحب بهم في نقابتكم ولا لا. نجله التونسيه؟ لا. علاش؟ نجله قالت انا راقصه ماهيش موسيقي. منال عمار؟ نعم. مرحب به. مرحب به. شمس الدين باشا؟ مرحب به. كافون؟ مرحب به. حياة جبنون؟ اي ولا لا؟ حياة هي مش موجودة توا، معناها تحسها بعدت شوية. اي معناتها كان هي تقدم للانخراط النقابة نتاعو تقبلوها ولا لا؟ مرحب بها. مرحب بها. نرمين صفر تسمع؟ مرحب بها صديقتي، مش مرحب بها صديقتي. Cap FM. الكلمة ليك.